أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. ويل كلوا وتمتعوا قليلا. كلوا وتمتعوا قليلا. ويل يومئذ للمكذبين. ويل وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
صدق الله